السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح أعرض لكم فيديو يمثل أعلى مراحل الشجاعة، لما نقول يعني والله العظيم نقف إجلال وإكرام وتعظيم سلام لهذا القائد أو هذا الضابط اللي راح تشوفونه بهذا الفيديو. واحد انتحاري مجرم شاكين بيه قاعد بمطعم، شك بيه أبو المطعم، اتصل بالقوات الأمنية، اجت القوات الأمنية حتى تلقى القبض عليه. دائما القائد هو اللي يتصدى، القائد ما ينهزم، القائد هو اللي يتصدى قبل جنوده، قبل الشرطة، قبل جماعته. ليش قائد؟ غير قائد قبلهم بالموت وقبلهم بكل شيء. راح تشوفون هذا الفيديو وتشوفون هذا الضابط الولد شلون حضن الانتحاري مدري المجرم من يعني مندي قبل لا يجون جماعته، والحمد لله والشكر انه ما طلع لابس حزام ناسف. نتمنى انه يتم تكريم هذا الضابط، لأن والله العظيم هاي الشجاعة تدرس، ومو ياهو كان عنده هاي الشجاعة. اكو قبلهم كانوا لابسين بدل عسكرية وكذا ولقوهم خاتلين بحفر. هاي الضباط اللي بيها حظ، دولة يعني يرفع لهم عقال الراس، والله العظيم دولة يرفعون الراس، دولة هم الهيبة. يعني ألف تحية وإجلال لهذا الضابط. شوف الفيديو.